السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيان؟ مساء الخير عليكم. دابا راه 2 ديال العشيه. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. سمحوا لي تعطلت عليكم في فيديوهات حيت ما كانش شي حاجة جديدة اللي غنهضر عليها. خصني ضروري تكون شي حاجة جديدة ونهضر عليها، ماشي غير نهضر غير هكاك باش نعمروا la chaîne وصافي بالخوا الخاوي. كما كتشوفوا ندخلوا direct للموضوع. عارف الناس كيسولوا على واحد العطر، ها هو ده Jean Louis Immortal ولا Immortelle. ها دخلات، كانت مقطوعة شحال هادي. كما كتشوفوا هاد اللعيبة هادي، سمحوا لي، هاد la boîte كتكون في وسط هادي، غير انا جبتها وصافي. اما هي كتجي على هاد الشكل. تبقاو تسمعوا شي اصوات هكا كتجي. صراحة دايرين la présentation زوينة، ولكن ما عجبنيش هاد الكرتون هذا، عجبني هذا. هاد البواطه هادي زوينة، ديرها بحال هكا كتلقاو العطر من Maison الهمبره كما قلنا، فيها 100 ml eau de parfum. البديلة ديال L'Immensité ديال LV Louis Vuitton. هاد صراحة هاد l'emballage عجبني، واخا ماشي شي حاجة، ولكن المهم présentation جميلة جدا. العطر كما كتشوفوا قدامكم كيبان عادي، اللون ديالو صفر عادي جدا، فيها واحد شوية المغناطيس هنا، ولكن الا جبتي شوية بزاف ممكن يطيح العطر. ماشي بحال الاخرين. واحد العطر راه نسيت درت له review. المهم العطر جد زعما normal عادي جدا، ولكن الريحة زوينة. انا راه رشيتها في يدي وراه كنشوفها من قبل كيفاش داير ال performance ديالها، ولكن غادي نعاود نرش. في الاول كتشم ريحه البرغموت، نوع من نوع الحوامض. من موراها ملي كتبرد كتبقى تشم شوية ديال سكينجبير، ginger، كتشم شوية ديال سكينجبير. كاينين des notes حلوين، ماشي بحال لا اونو ولا تورو Glace كيكون فيها واحد الحامض شوية قاصح بزاف. هادي لا، كتشم داك البرغموت في الاول، وحتى كيبقى يتدرج وكيعطيك واحد الحلاوة بحال قلتي الحامض مع السكر، داك العصير ديال الحامض مع السكر حلو، شي حاجة حلوة. حتى لا اونو راه حلوة ملي كتبرد. طورو Glace والطورو العادية كيكونوا حامضين بزاف. هادي لا حلوة زوينة fraîche صيفية، خص يكون الجو سخون بزاف باش تحس بديك الحلاوة ديال داك البرغموت ودوك les notes aquatiques. انا ما نقولكمش les notes في الانترنت حيت انا خصني نشم هادشي اللي كنشم دابا، خصني نعرف شنو كاين. المهم العطر راه كاين في كمية قليله، اللي بغاة يتصل بيا.